اللي اللي فات فات. بيفرق كتير عن يعني بيفرق هو على الألم والحسرة اللي احنا فيها. حسبي الله ونعم الوكيل. العيد اللي فات كان بالنسبة للعيد هذا أحلى عيد في حياتي، كان ابني جنبي وفي حضني وبجهزه حق كل شي بتمناه عملت له إياه، يا ريته جنبي ويا ريته معايا. كان يروح على الجامعة ويقول لي دير بالك حضر العيدية لما أرجع. راح وراحت كل حاجة حلوة في حياتي. Thank you.